Bonjour, aujourd'hui on va expliquer le cours des provisions mais sur les créances clients. Auparavant, on a défini les provisions comme une perte probable, c'est-à-dire khasa'ir muhtamala. Alors les provisions, comment ils peuvent toucher les clients. Par exemple, une entreprise qui vend à crédit à certains clients, qui le risque que les clients ne payent pas. Mais l'entreprise, il mène des études. تدير واحد ليتود تتقول لك هاد لي كليون ما غيخلصوش. دوك باغ اكزومبل 1% تعطيك بورسون تقول 20% من الكريدي اللي الكليون ما غيخلصوش ولا 50%، ولا تقول لك اوتوماتيكمون مونطون تقول لك 1000 درهم نخسر مع هاد الكليون. الوغ لونتربريز il doit anticiper هاد لي شارج، تتانتيسيبيهم، تتسابق لا شارج pour la comptabiliser، تديرها في لا كونطابيليتي ديالها. الوغ لونتربريز تتغوكلاسي هاد لي كليون كيفاش؟ من تيكون الكليون عادي فونت اوردينير عاديه تنسمى فونت ا كريدي كليون، ولكن الكليون من ولا مشكوك في امره انه ما يخلصش، سيتادير خاصني نغوكلاسيه مع لي كليون اللي ما يخلصوش، بحال تديرهم في واحد لا ليست بوحديتهم، شي تسماو كليون دوتو، يعني كليون يقدروا ما يخلصوش، كليون دوتو و ليتيجيو. الوغ في ليكزامبل هنايا عندنا واحد ليكزامبل extrait de la balance avant inventaire au 31/12/2014. في ليكزومبل عندي هاد لو طابلو، قلنا من تشوف افون انفونتير عرف ان هاد لي زيليمون دانفونتير اللي كاين عندك في لو طابلو راه ديال لاني بريسيدونت، ديال ان موان 1، يعني عندك هنايا 2014 ديال 2013، ولكن ماشي لي زيليمون كاملين، راه غير لي زيليمون دانفونتير. علاش؟ لان هاد لا بالونس راه دارت في هاد العام في 2014، ولكن لي زيليمون دانفونتير راه هما ديال العام فايت. يعني غنشوف هنا لي زيليمون دانفونتير، يعني عندي اليمون واحد باين بروفيزيون بور ديبريسياسيون، هو الاليمون الوحيد ديال لانفونتير، يعني هاد لو مونطون اللي غيكون هنا هو ديال 2013. ولكن عندي كليون دوتو و ليتيجيو، راه كاينين دي كليون، يعني هاد لي كليون دوتو هما سون دي كليون مشكوك قلنا يقدروا يخلصوا يقدروا ما يخلصوش، مغوكلاسيين، ولكن هاد لو مونطون هذا راه ديال 2014. علاش؟ يعني باغمي هاد لي كليون دوتو جا واحد او كور د ليكزارسيس خلصك، يعني ديجا شنو تيطرى المونطون غينقص، يعني هاد لو مونطون هذا il comprend déjà les réductions les montants payés ولا لي ريغلومون. كيفاش؟ شوفوا دابا هنايا عندنا ليكزارسيس، عندي دابا هنايا كومبليتي ليكستري دو لا بالونس افون انفونتير، يعني غنكمل هاد لي زيليمون هاد. كيفاش غنكملهم؟ غنمشي ليطا دي كليون دوتو، يعني لي كليون دوتو، عندي 6 كليون، قلنا انايا لو كونت سميتو كليون دوتو و ليتيجيو، يعني لي كليون اللي ديجا مشكوك فيهم انهم ما غيخلصونيش، سيتادي ديجا مشكوك فيهم، يعني ديجا عندهم واحد البروفيزيون قديمه، ديجا عندهم بروفيزيون قديمه، يعني هما لي كليون اللي مشكوك فيهم، يعني ديجا عندهم واحد البروفيزيون قديمه، ديجا مغوكلاسيين، ديجا كاينين في واحد لا ليست. فينا هما هنايا؟ عندي 4، 1 2 3 4. علاش؟ لان كاملين عندهم بروفيزيون في 2013 الا جوج، هاد الجوج ما عندهمش بروفيزيون ديال 2013، يعني هذاك الكليون راه ما سميتوش كليون دوتو، مازال سميتهم هنا كليون، مازال سميتهم كليون. لو مونطون دابا كيفاش غنديتيرمينيه؟ قلنا ان هاد الكليون دوتو و ليتيجيو il comprend déjà les règlements، يعني ناقص لي ريغلومون، لي كريونس ناقص الريغلومون. شنو غندير؟ غنجمع لي كريونس تي تي سي 1 2 3 4 ناقص لي ريغلومون اللي دارو تي تي سي موان لي ريغلومون، يعني لو مونطون هنا غيكون تي تي سي، لان لي ريغلومون تا هما تيكونوا تي تي سي، هاد لي ريغلومون تا هما تي تي سي. غنلقى 60360. عندي بروفيزيون بور ديبريسياسيون ديال لي كليون، يعني هذا بروفيزيون parmi les travaux d'inventaire، يعني غيكون لو مونطون ديال 2013. 2013 غنمشي للطابلو فين هما لي بروفيزيون ديال 2013، هما هادو 1 2 3 4. هنا ما عنديش اصلا لي بروفيزيون ديال 2013. كومون جو في كالكولي هاد لي مونطون ا ديتيرميني؟ سهل، يعني عندي هنايا اول حاجه خاصكم تعرفوها ان لا بروفيزيون il se calcule sur le montant
hors taxe ما تتكالكولاش على لو مونطون تي تي سي لان لا تي في ا il n'est pas considéré ni charge ni produit خاصني نحول هاد لو مونطون لأور تاكس باش نكالكولي لو طو كيفاش ها هو في لو طابلو عندي هنايا عندي لا كريونس تي تي سي 15000 حولتها لأور تاكس قسمتها على 1.2 علاش لان تي في 20% يعني 12500 غناخد لا بروفيزيون ديال 2013 3125 مقسوم على 12500 يعطيني 25%. عندي هنايا الكليون الثاني غنحول هذه ل 21600 الاور تاكس هي 18000 وخاصني نديتيرميني دابا المونطون غناخد 21 ناخد 18000 اللي لقيت اور تاكس فوا 10 مقسوم على 100 هي 1800 ونفس الشيء بالنسبه لي زيليمون الاخرين و جو في كالكولي لا سوم ديالهم هي 21245 هي اللي غندير في لا بالونس صافي غير لي بروفيزيون ديال 2013. دابا ندوز l'état des créances au 31/12/2014. l'état des créances عندي le client الاول عندي le règlement créance TTC le règlement le solde c'est-à-dire le solde يعني هي لا ديفيرونس ما بين داكشي اللي كنتي تتسالو وداكشي اللي خلصك. لا بروفيزيون هي شحال خسرتي معاه كنتي متوقع تخسر معاه في 2013 ها هي كاينه في الطابلو. 2014 غتجيبها من لوبسيرفاسيون يعني هي لوبسيرفاسيون ديال هي لا بروفيزيون ديال 2014. لا بيرت هنا شحال تخسر معاه اور تاكس شحال هي لا بيرت ريال اور تاكس والغيا جوستومون ولا لا بيرت ديفينيتيف هنايا اور تاكس. عندي الغيا جوستومون شنو هي الغيا جوستومون هي بحال اون انتربريتاسيون ديال لا بروفيزيون واش لا بيرت اوغمونطات دوتاسيون ولا ديمينيات ريبريز. نشوفوا مع لو كليون الاول لو كليون الاول عندي كنتي تتسالو 15000 درهم الريغلومون ما خلصنيش نيا لو سولد 12000 لان ما كاينش الريغلومون زيرو اور تاكس 15000 على 1.2 هي 12500. بروفيزيون في 2013 عندي 3125 في 2014 هي 5000 كيفاش يعني بورتي لا بروفيزيون ا 40% دو سولد لو سولد 12500 فوا 40 مقسوم على 100 هي 5000. واش بيرت ديفينيتيف؟ لا ماشي بيرت ديفينيتيف عندي غير جوستومون شنو طرا لا بيرت واش اوغمونطات ولا ديمينيات. غنلاحظوا 2013 كانت 3125 ولات في 2014 5000 تزادت 1875 صافي. نفس الشيء بالنسبه للكليان الثاني ندوزو ديريكتومون لو كليون 3 علاش لانه عنده بورسون عندي الكريونس 25560 الريغلومون خلصني 8400 شحال لو سولد عندي 25560 ناقص 8400 مقسوم على 1.2 يعني شحال وليت تنسالو 14300 اور تاكس. البروفيزيون ديال 2013 هي 8520 ها هي. البروفيزيون ديال 2014 شنو قال لي بور سولد سيتادير ما غيخلصنيش اوتوماتيكمون ما غيخلصنيش هاد لو كليون ها هي يعني لا بروفيزيون ما كايناش بيسكو ما غيخلصنيش راه ما كايناش بروفيزيون ما كايناش بيرت صافي داكشي اللي بقى ما غيخلصنيش فيه يعني لا بروفيزيون اكوا بون ندير ليها انايا البروفيزيون يعني هي زيرو. لا بيرت شوف ولات يعني وليت كنت نسالو شحال بقيت تنسالو 14300 وقال لي ما غيخلصنيش سيتادير كو لا بيرت هي 14300 ما غاتشونجاش يعني خاسر معاه 14000 لا بيرت ديفينيتيف هي 14300. مي تتكون لا بيرت ديفينيتيف شنو خاصني ندير لا بروفيزيون القديمه خاصني انوليها علاش لان هاد الكل ما بقاش غيخلصني وباش تنانوليو بالغوبريز ها هي 8520 تتانولا غوبريز صافي. واصلا الا بغيتي انت اوتوماتيكمون تشوف شنو طرا لا بيرت تلقى 2013 8520 2014 بحال زيرو لا بيرت بحال نزلات ولكن لا فغي اكسبليكاسيون سي كو لا بيرت تتانولا دابا اكوا بون نبقى ندير انايا انغوجيستري لا بيرت وهي الي ديفينيتيف. ندوزو لي كليون الخامس عندي 36000 الريغلومون ما خلصنيش لو سولد 30000 يعني 36000 على 1.2 هي 30000. 2013 بروفيزيون ما كايناش يعني ماشي يلاه ولينا غنشكو فيه 2013. 2014 شنو قال لي اون بونس perdre 35% de la créance يعني غناخد لا كريونس 30000 فوا 35 على 100 وشي مرات تيقول لك اون بونس ريكوبيري
كاينه اون بونس بيرد، يعني نقدروا نخسروا 35%، وشي مرات تيقول لك اون بونس ريكوبيري. ولا بروفيزيون شنو هي بيرد؟ يعني اون بونس ريكوبيري 50% ولا 55%، يعني لا بيرد هي 45%. اون بونس ريكوبيري يعني غنسترجعوا 55%. من يقول لك اون بونس ريكوبيري يعني غنسترجع، يعني انت البورسونتاج اللي غتستعمل هو 45%. بحال هنايا كون قال لي اون بونس ريكوبيري 35% دو لا كريونس، يعني شحال خسرت هنايا؟ يعني هنايا خسرت 65%. كون قال لي اون بونس ريكوبيري 35%، غنكالكولي لا بيرت على 65%. ولكن هنا قال لي اون بونس بيردر 35%، يعني انا اخذت 30000 هو 35 مقسوم على 100 هي لا بروفيزيون. شنو طرا لا بروفيزيون؟ كانت 2013 هي زيرو، ولات 2014 هي 10500 دوتاسيون. كليون اخر عندي كريونس 12000 حولتها لاور تاكس، بروفيزيون ديال 2013 ما عندوش. 2014 شنو قال لي؟ انسولفابل، سيتادير انسولفابل ما يخلصنيش، يعني ما كايناش لا بيرت ني في 2013 ني في 2014. يعني في لا بيرت اور تاكس يعني لا بيرت ديفينيتيف هي 10000 ما خلصنيش هذا.